نفس العيلة ما عندهمش انهم با باسكو علاه دي حركي حركي يكون مع فرنسا ما يقدرش يكون مع فرنسا ويكون مجاهد في الجبل سي لين دي دو هادو جماعة فرنسا وبهذيك الطريقة تمكن بومدين انه يعني يسيطر يسيطر دين فاسون دي نوتر المغرب العربي وهذه كانه زعيم زعيم سي لوي كي ادوني لو شاكا بلون ديك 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 شاكا بلون يسون فيش با مال عطاه مليار دولار ذاك القيس مليار دولار كانت تشري اسلحه لكن فرنسا كانت مازال تاخذ بزياده وبذلك الطريقه يعني كي نقولوا حنا الى ميم تو بو دير ايكارتي جمال عبد الناصر ولا هو الزعيم الزعيم يطلع ويخطب والدنيا تصنت له والدنيا وكانت كلها لعبة قام بها هو وبموافقة دوغول انه يسيطر على العالم العربي بهذه الطريقة ويتحكم في بعض الموازين موازين دولية يعني في العالم العربي والمغرب العربي il était toujours en train de protéger les intérêts français en Algérie ou là en Afrique d'une façon ou d'une autre mais discrète هذا هو أبو مدين qu'est-ce qu'il a fait il a voulu juste avoir une légitimité pour garder le pouvoir et en même temps se montrer qu'il était un héros alors qu'il n'a rien d'héros il n'a rien d'héro qui هو كي جمعتو كي اللي قبلو كي اللي بعدو هذا اللي اعرفها الشعب الجزائري